السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله زينت بحمده الأفواه وخضعت لعظمته الجباه. أحمده أبلغ الحمد وأكمله وأشمله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ناقض لما بناه ولا رافع لما أهواه ولا مانع لما أعطاه ولا راد لما قضاه. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله الذي اختاره ربه واصطفاه. صلى الإله وكل عبد صالح والطيبون على السراج الواضح المصطفى خير الأنام محمد الطاهر العلم الضياء اللائح زين الأنام المصطفى علم الهدى الصادق البر التقي الناصح. صلى عليه الله ما هب الصبا وتجاوبت ورق الحمام النائح. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين ممتدين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله بالسعي إلى مراضيه واجتناب معاصيه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، الدنيا متاع وأطماع وزخرف متروك لا يغتر به إلا الحمقى، لا يغتر به إلا الحمقى. أحلام نوم أو كظل زائل، إن اللبيب بمثلها لا يخدع. اليوم عندك دلها وحديثها، وغدا لغيرك كفها والمعصم. قال جل وعز في الكافرين: وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. وقال جل وعز: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. قال ابن مسعود رضي الله عنه: إن الدنيا عجلت لنا وإن الآخرة نعتت لنا وزويت عنا، فأخذنا بالعاجل وتركنا الآجل. دنيا دنية عاجلة تلمع لمع السراب وتمر مر السحاب، ما فيها ينقضي ويفنى وإن جم عدده وطال مدده. والآجال نافذة آخذة تجرد نصلا وتنبض سهما. والحازم من تأهب قبل نفوذ الأجل وتزود قبل بغتة الموت وبادر قبل فجأة الفوات. وأما الجاهل المغرور فقد نسي حمامه وضيع أيامه وغفل عن تدبر العواقب، وألهاه التباري في الكثرة والتباهي. جهول ليس تنهاه النواهي، جهول ليس تنهاه النواهي، ولا تلقاه إلا وهو ساهي. يسر بيومه لعبا ولهوا ولا يدري وفي غده الدواهي. أيها المسلمون، وتوشك المنايا أن تسبق الوصايا ويغادر الغافل دنياه، وقد نعاه الناعون وهو يمنع الماعون. ويوشك الموت أن يحل بناديه وداعيه يناديه، وما أدى حقا ولا نشر علما ولا أجرى نهرا ولا حفر بئرا ولا غرس نخلا ولا بنى مسجدا ولا ورث مصحفا ولا أوقف وقفا. وذلك طيش الرأي وقصور التدبير. فيا من بخل على نفسه ولم يتزود لآخرته، جمعت المال للغير ولم تنفق منه في الخير ولم تتزود منه للسير. فتفكر في أمرك وانقضاء عمرك
وقدم من مالك ما ينفعك في مآلك. عن عبد الله بن الشخير رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقرأ: ألهاكم التكاثر، فقال: يقول ابن آدم: مالي مالي. قال: وهل لك يا ابن آدم إلا ما ملكت فأفنيت، أو لبست فأبليت، أو تصدقت فأمضيت. رواه مسلم. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله؟ قالوا: يا رسول الله، ما منا أحد إلا ماله أحب إليه. قال: فإن ماله ما قدم، ومال وارثه ما أخر. أخرجه البخاري. أبقيت مالك ميراثا لوارثه، أبقيت مالك ميراثا لوارثه، فليت شعري ما أبقى لك المال. القوم بعدك في حال تسرهم، فكيف بعدهم دارت بك الحال. ملوا البكاء فما يبكيك من أحد، واستحكم القيل في الميراث والقال. ومال البخيل إما لوارث أو حادث أو عابث. يفني البخيل بجمع المال مدته، وللحوادث والوراث ما يدع. كدودة القز ما تبنيه يهلكها، وغيرها بالذي تبنيه ينتفع. فيا عبد الله، انظر بقلبك لا بعينك، وتذكر يوم فراقك وبينك، وتذكر من درج من الإخوان، ومضى من الأقران، وفني من الجيران. وابذر بذرك واغرس غرسك قبل انقراض عمرك وحلول أجلك. وما يستوي عمل ترعاه يداك وتبصره عيناك، وعمل أوكلته بعد وفاتك لغيرك لا تدري أنفذه الوصي والناظر والوكيل، أم نالته يد التبديل والتغيير والتأجيل والتعطيل. اللهم أيقظنا من الغفلات، ونجنا من الدركات، وكفر عنا الذنوب والسيئات. أقول ما تسمعون وأستغفر الله فاستغفروه، إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله آوى من إلى لطفه أوى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داوى بإنعامه من يئس من أسقامه الدواء. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله، من اتبعه كان على الهدى، ومن عصاه ضل وفي خزي الهوى هوى. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تبقى وسلاما يترى. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المفرط في أمر مولاه، وقد أولاه من الرزق ما أولاه، إلى متى تؤخر توبتك؟ إلى متى تؤخر توبتك وتؤجل أوبتك؟ أإذا انقطعت الدنيا وعاينت الآخرة، ونزل بك الموت واستولت عليك الحسرة وتسلط الندم، سألت ربك الرجعة كي تصلح ما أفسدت، وتستعتب ممن ظلمت، وتعتذر ممن قهرت، وترد الأموال التي اغتصبتها والحقوق التي انتهكتها. هيهات هيهات، فذلك غير كائن. فإن كنت شفيقا على نفسك خائفا من عذاب ربك، فاستدرك الفوائد، وترفع عن الدنايا، وصن النفس عن الخطايا، وتعفف عن الحرام، واقنع بالحلال، ورد الحقوق، وأد الديون، واندم على ما فات، وأقلع قبل الفوات، وأقبل قبل الممات، وأقدم على مولاك، وتقرب إلى من أوجدك وسواك، واعتذر من ذنوبك وخطاياك. والتائب من الذنب
كمن لا ذنب له. اللهم ردنا إليك، اللهم ردنا إليك، اللهم ردنا إليك، وارحم ذلنا بين يديك، واجعل رغبتنا فيما لديك. اللهم بإيماننا بك وتوكلنا عليك. وصلوا وسلموا على أحمد الهادي شفيع الورى طرا، فمن صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الآل والأصحاب وعنا معهم يا كريم يا وهاب يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل بلاد المسلمين وأوطانهم وشعوبهم وأمنهم واستقرارهم في ضمانك وأمانك وإحسانك يا رب العالمين. يا مجيب الدعوات، يا عظيم الرحمات، يا جزيل الصلات، احفظ المسلمين ودماءهم وأموالهم وأعراضهم من عدوان المعتدين وظلم الظالمين وكيد الفاجرين يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه وولي عهده لما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين يا رب العالمين. اللهم أدم على بلادنا المملكة العربية السعودية أمنها ورخاءها وعزها واستقرارها. اللهم واحفظ قادتها وعلماءها وحدودها وجنودها ورجال أمنها يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا وانصرنا على من عادانا يا رب العالمين. اللهم اجعل دعاءنا مسموعا ونداءنا مرفوعا يا كريم يا عظيم يا رحيم.